السلامة. الله يسلمكم، أهلين. طمنا عنك. نشكر الله، الحمد لله. كانت فترة متعبة؟ لا الحمد لله، كانت كثير من الرب دخيل وكثير كانت كويسة. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمكم. ما لنا عارفين لمين بدنا نتشكر، كل العالم، كل من ساهم، كل من ساعدنا، وهلا وصلنا بالسلامة. والجبهة يعني ما بدي أحكي أنا أكثر لأنه قدام الله تعالى بدي أحكي. الجبهة كانت معاملتها منيحة معنا قبل ما يكون جورج حشواني، كانت الجبهة عم تقدم لنا طلباتنا وخدماتنا وأكلنا. بعدين حضرته اجى لشهرين. لا لا ما شلحونا الصليب هن، لكن المحل يعني اللي انت قاعدة فيه تلاقي حالك غلط، يعني غلط. يعني شلحتوا الصلبان بإرادتكم؟ لا ما شلحونا هن ولا يعني نحن ما لبسناهم. الراهبات اللي خطفوا كلنا 16 شخص كنا هناك، وال16 كلنا رجعنا، والصحة جيدة الحمد لله، ما حدا مدقور، ما حدا لمسنا، ما حدا قربنا، احنا ما حدا ضايقنا، يعني قدام الله عم نحكي. طيب تواجدكم كان في مكان واحد ولا كان في أكثر من مكان؟ يعني فقد الاتصال معكم؟ ايه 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 نعم ايه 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 عن بعض يعني؟ لا لا، بس تنقلنا من مكان لمكان.